السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم خوتي في المقطع الثاني من التسجيل في جامعة باريس ساكلي. والآن راح نقوم بطريقة التسجيل على الماستر 1 والماستر 2. تبعوا معنا لي بروسيدور وحدة وحدة ولا ترتكبوا الأخطاء. وأيضا الملاحظات اللي نقدموها في هذه الفيديو نابعة عن خبرة، يعني أنا شخصيا سجلت مرتين في باريس ساكلي وتحصلت على قبولين. أوكي والحمد لله، يعني تجربة ناجحة الأولى، والتجربة الثانية أيضا كانت ناجحة. أعطوكم التفاصيل والأسرار تاع النجاح والحصول على القبول. تبعونا واحدة واحدة إن شاء الله فيها خير. ما تنسوش تبارطاجوا هذا الفيديو على أكبر نطاق واسع باش يستفادوا الطلبة، وخلوا خوتكم يلحقهم المعلومة. كما راكم تشوفوا معنا، بعد ما تفتح الاكونت تاعك كما ذكرنا في الفيديو السابق، درنا طريقة فتح الحساب في الفيديو السابق من الصفر الى 100%. فبعد ما تفتح الحساب تحط المود باس تاعك و ايدونتيفيون الايميل تاعك، فتفتح معك هذه الخانة وهذه النافذة كما راكم تشوفوا معنا. راح نضغط على نوفيل كونديداتور هنا باللون الازرق، ويفتح معنا الملفات التالية والمساحات التالية. هنا كما راكم تشوفوا على حسب السنة تاع الميلاد تاعك يطلع لك كما راكم تعرفوا التسجيل باللاج. الليسونس عندهم حد اقصى والماستر عندهم حد اقصى، فكما انا راح نطلع لي غير الماستر فقط. تمام. فنروح مثلا نخيروا واحدة من التخصصات. عندك هنا ارشيف، عندك بيولوجي، بيو انفورماتيك، كونطابيليتي، دروا، حقوق، ديزاين، قاع التخصصات الاتية. نخيروا مثلا انرجي، ولا هذه الكتريك، جيني الكتريك، الكترونيك واوتوماتيك. فبعد ما تخير المونسيون اللي هي الشعبة، فيقول لك خير النيفو 2 ديبلوم، تخير ماستر 1 ولا ماستر 2. نفس الشيء الناس اللي راهم يقروا هذا العام ماستر 1 فيسجلوا مباشرة على ماستر 2، ولا لو بغى ايضا يعاود ماستر 1 من جديد فيقدر يعاود. والناس اللي راه عندهم يقروا هذه السنة راهم يقروا ماستر 2، ف بصفة عليهم يعاودوا ماستر 2 لأنه ما كانش دكتوراه هنا في هذا لا بلاتفورم. اوكي. نجي هنا تخير فورماسيون. انا خيرت مثلا جيني الكتريك، الكترونيك واوتوماتيك، خرج لي كاع لي سو سبيسياليتي اللي موجودين. هنا كاين ميكاترونيك، ماشين انتيليجونس، كاين جيني الكتريك اندستريال، كاين بروبولسيون اوتوموبيل، كاين كل شيء كما راكم تشوفوا هنا التخصصات. نخيروا مثلا هذه بروبولسيون اوتوموبيل. بالمناسبة هذه بروبولسيون اوتوموبيل سجلت فيها السنة الماضية ورفضوني، قبلوني في الانرجيتيك. اوكي، لانك تقدر تقدم على عدة تخصصات كما راح نشوفوا. فنخيروا مثلا هذا كتخصص اول. صحيح، تخير تخصص اول. هذا يبدا من تاريخ 15 جونفي الى 15 جويي. هذا الكوطة الأولى. من بعد يزيدوا كوطة واحدة أخرى، يفتحوا من جديد في 1 سبتمبر إلى 15 سبتمبر. أوكي. obtenir plus d'informations sur la formation. هنايا تتحصل على معلومات حول التخصص هذا. تروحوا نفتحوا النافذة ونشوفوا التخصص هذا شافيه. هذا التخصص أنا راح ندير لك indiquez-nous votre email et rubrique. فتكتب هنا الايميل تاعك راكم تشوفوا. المهم هذا هو. والحصول على مزيد من المعلومات هنا تضغط على هذه وتشوف الكونديداتور هذه شاف فيها لي موديل وكاع. اوكي. من بعد تضغط على ايطاب سويفون، ف تبدا تكمل المعلومات هنا كلها. المعلومات اللي فيهم نجمة حمراء هادو معلومات إلزامية، والمعلومات اللي ما فيهمش
غير إلزامية كيما هنا نون دوزاج اسم التاني زيادة دوزيام برينون تروازيام برينون هادو قاع ما عندك ما دير بهم فيل دو نيسونس دير مثلا بعد ما تضغط على ليطا سويفون راح يطلع لك الباك اني دو بكالوريا دير لاني تاع الباك تاعك اوكي فدير مثلا لاني تاع الباك 2012 او 2011 عفوا فتكتب السيري تاعك تاع الباك مثلا باك في العلوم الطبيعية ماتيماتيك اي تكنيك ناس مثلا اللي قارين تكنيك مات يديروا هادي تكنيك مات ناس اللي قارين ماتيماتيك وحدها يديروا ماتيماتيك ناس اللي قارين سيونس يديروا بيولوجي ولا عفسه كيما هكا شوفوا حاجه لي ايكيفالون للباك تاعهم مونسيون شحال ديته تري بيان بيان اسي بيان اوكي فدير مثلا اسي بيان البي دير الجيري اوكي ومن بعد تجي هنايا avez-vous déjà été inscrit dans un établissement français dire non cursus actuel راك تقرا ولا شراك دير votre formation cette année dans un établissement à l'étranger وإلا راك كملت مثلا الناس اللي راهي دات ماستر 2 وكملت قرايه وماهيش تقرا دروك باغي تعاود ماستر 2 من جديد فيدير هادي اوكين فورماسيون اوكي تجي هنايا إلا راك داير اوكين فورماسيون هاديك طير وإلا راك داير dans un établissement étranger دير ليطابليسمون هنا اللي تقرا فيه مثلا يونيفرسيتي تاع لوستو مثلا نقولوا بلي يوستو ام بي اورون مثلا هكذا تجي هنايا مثلا بي تخير الجيري تجي هنايا فيل اورون مثلا وتجي هنا ايطابليسمون لا هنا عفوا موندي دي عفوا هنا تجي ايطابليسمون يوستو يونيفرسيتي تاع يوستو هنا نيفو دو ديبلوم هنا دير ماستر باغ اكزومبل اوكي هنا فورماسيون سويفي تكتب اسم تاع فورماسيون تاعك دير مثلا اوتوماتيك سي بون كورسوس بريسيدون باينه بلي قريته على ليترونجي تاع فرنسا فتكتب هنايا كورسوس بريسيدون تاعك تكتب مثلا ليسونس سي بون ليسونس البي تاني نفس الشيء الجيري الفيل اورون مثلا وتكتب لي طابليسمون هنا يوستو ام بي دير له كوبي كولي وتجي هنايا اوتوماتيك لا كوبي كولي صاي بعد تجي هنا مجموعة من الأسئلة تجاوب عليهم postulez-vous dans le cadre d'un programme d'échange international non postulez-vous dans le cadre d'un double diplôme master grande école non pensez-vous faire ensuite une thèse de doctorat الناس اللي بيدير دكتوراه دير وي واللي ماهيش باغي يدير دكتوراه دير نو اوكي باش يعرفوك شاك بيدير postulez-vous dans un autre dans une autre université en France ou à l'étranger دير لهم non avez-vous eu une interruption d'études pendant plus de 2 ans إلا راك مدوبلي خطرة أكثر من عامين أوكي pendant plus de 2 ans في هادو عامين اسكو دوبليت خطرة ولا ما دوبليتش اللي دوبلا في هاد العامين يدير واللي ما دوبلاش يدير نو ومن بعد دير ايطاب سويفون سي بون من بعد تجي هنايا ستاج تكتب لي عندك ستاج تكتب لاني تاعه لورغانيزم هنايا الشركة اللي درت فيها ستاج هنايا بالموا إلا درت هنا ما يقبلولكش نص شهر كون دير 0.5 ما يقبلوهاش غير مقبولة دير مثلا شهر اللي دار غير 15 جور يدير شهر واللي ما دارش يخليها خاوية واللي دار أكتر من شهر يكتبها مثلا شهر ونص دير شهرين إلى آخره أورغانيزم ريسبونسابل هنايا تقدر تخليها خاوية تقدر تكتب أنا ستاج درت فيه دير ريزومي قال درنا كدا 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 أهم النقاط أهم الأمور اللي دار 2 ستاج يزيد هنا أجوتي بعد ما يكمل هادي يدير أجوتي ويدير ستاج تاعه الزوج اللي داره إلى آخره بعد دير إيطاب سويفون صاي ومن بعد تروح هنايا باركور بروفيسيونيل إلا خدمت دير العام اللي خدمت فيه الشركة اللي خدمت فيها شحال خدمت شو السوجي تاع الخدمة تاعك طبعا إذا راك باغي تكتب شادرت أهم النقاط اوكي تبغي تخليها خاويه سوجي دو ستاج تخليها خاويه سون بروبليم المهم كي تكتب حاجه اللي تكون مفيده
والملخص ما تكترش، ديجا قالوا لك 200 كلمه. تروح ايطاب سويفون، تجي هنايا باركور انفورماسيون ديفيرس، عندك تكتب هنا اللونغ ماتيرنال تاعك، تكتب مثلا اوتر لاغاب اللي هي لاغاب، لوتر لونغ ماتيرنال دو دير فرونسي، نيفو دو فرونسي دو لونغ فرونسي دير هنايا طري بيان ولا بيان على حسب تما عندك ديب في الدبلوم. اوكي. suivi possible de cursus en français oui. niveau de langue anglaise شحال عندك نيفو تاع لونغلي تاعك، فدير له بون ولا تري بون ولا اسي بون. اوكي. suivi possible de cursus en anglais، دير له وي اذا تقدر تفوت تكمل باللونغلي ولا لا. pour l'année 2021-2022 avez-vous postulé à un programme de bourse ou le programme de bourse international master de l'université Paris-Saclay؟ il a راك postulé dire oui، لا ماكش postulé dire non، غالبية normalement non. comment avez-vous connu l'université de Paris-Saclay؟ كيفاش عرفت université Paris-Saclay؟ la source amis autres brochure internet salon internet. اوكي. بعد تجي هنايا دير ايطاب سويفون، غادي يروح لك ريكومونداسيون. هادي اهم نقطة هي و لي دوكيمون. هنايا جماعة تكتب اسم اللقب تاع الاستاذ تاعك والاسم تاعه كيما يعطيه لك هو صاي، وتكتب الايميل تاعه وتعاود تكتب الايميل تاعه مرة ثانية. وبعد تروح الاستاذ الزاوج، غتحتاجو زوج اساتذة في الجامعة. طلب من زوج تاع اساتذة قول لهم خاصني دي ريكومونداسيون، دي لتر دو ريكومونداسيون، غادي اعطوني الايميل تاعكم والاسم واللقب تاعك، فتكتبهم تحطهم وهما اوتوماتيكمون اون فوا انت غادي دير هنايا كونتاكتي لو سي ريفيرون على هذه الخانه هذه كونتاكتي سي ريفيرون، غادي يبعثوا لهم اوتوماتيكمون دي زيميل يوصلهم عندهم في لي زيميل تاعهم. انت ما غاديش تشوف استاذ وين يروح في يفيريفي لابوات تاعه غادي يوصلوا دي زيميل تاع ريكومونداسيون، فيعمر ريكومونداسيون تاعك ويرسلها. وحاجه ثانيه قلنا بلي تقدر بعد ما نعمروا هادو لي شون، غادي تجي هنا على لي جوستيفيكاتيف غادي يطلبوا لك الوثائق المطلوبه. فكاين وحدين اوبليغاتوار وكاين وحدين اوبليغاتوار بصح ماشي حتى التم. شغل الاولى اوبليغاتوار بشده والزوجه اوبليغاتوار نورمال. تسمى هادي اللي قدرت توفرهم منهم وفرهم، اللي ما قدرتش توفرهم ما غاديش توفرهم. بون كي تكمل من بعد الجوستيفيكاتيف وتكمل فاليداسيون دو كونديداتور غادي تفاليدي لا كونديداتور تاعك صاي. كي تفاليدي لا كونديداتور تاعك يعاود يولي لك للشون الاول هنا كاع، يولي لك للشون الاول. نعاود نولو هنا باش يدير انجستري كيتي، ديرو هنا انجستري كيتي صاي. غادي يخرج لنا هالا راكم تشوفوا هنا هذه الفورماسيون تاعك الاولى راح حاطها صاي. من بعد من تبغي تعاود تدخل هنا فيها وتكمل المعطيات تاعك كي تجيب الاسماء تاع الاساتذه صاي. كنت بغيت تزيد كونديداتور اخرى دير هنا نوفيل كونديداتور وتعاود تعمر نفس لي زيتاب اللي درناهم. تعاود تعمر هنا ماستر، تجي هنا دير مونسيون، تخير المونسيون تاعك ديزاين، تخير نيفو ديبلوم ماستر 1 ولا 2 وتكمل كاع نفس الهضره اللي درناها. تعاود توصل ريكومونداسيون. انت استاذ الا راك باغي نتايا بوستولي على 3 تاع لي سبيسياليتي، فالاستاذ ماذا بك خبره قول له غادي يوصلوك 3 تاع لي لتر دو ريكومونداسيون من عند نفس الجامعه صاي، باش يعرف باللي يقله يعمرهم للثلاثه. اوكي خوتي، هذه غلطه حارزوا ما ديروها. نفس الاستاذ خبره، اذا كان نفس الاستاذ غادي نفس استاذ عفوا نفس الاساتذه اللي هما زوج غادي تتكل عليهم في الريكومونداسيون، فخبرهم باش ما يغلطوش ويحسبوا باللي هادو لي زيميل الجامعه غلطت رسلت لهم 3 تاع لي زيميل صاي. الا كان نفس الاساتذه قول له قال غادي يوصلوك زوج تاع لي ريكومونداسيون ولا غادي يوصلوك 3، فهو شي يدير يعمرهم لك للثلاثه بنفس الشيء باش ما يغلطش. اوكي. هذه هي اهم ملاحظه ان نقولها لكم. لي جوستيفيكاتيف هنايا غادي يطلبوكم اتستاسيون تاع لونغلي، اتستاسيون دو فرونسي اوبليغاتوار، اتستاسيون تاع لونغلي بعض التخصصات يطلبوا فيهم، بعض التخصصات ما يطلبوش. غادي تحتاجوا الكانفا دو سيكل في بعض التخصصات. و لي جوستيفيكاتيف المهم اللي غادي تلقوهم هذوك هما اللي تحطوهم غالبا هما لي ريليفي دو نوت لي ديبلوم
يكونوا بالفرنسيه، لي لوفي دو نوت، لي ديبلوم، تحتاجوا الباك، تحتاجوا اتستاسيون تاع الفرنسي، هادو كاع كاينين. لونجلي على حسب لي سبيسياليتي قلنا، وكانفا دو سيكل اللي هي البروغرام تاعك انت اللي قريته، لو كانفا دو سيكل بارفوا تحتاجه. كل بروغرام وشا فيه، كاين واحد الوثائق ماشي اوبليغاتوار. المهم نتمنى لكم ان شاء الله التسهيل، واذا عندكم اي مشاكل كتبوا لنا في لي كومونتير لتحت ونساعدكم باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.